أفمن أهل القرى يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون أفمن أهل القرى يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء وصبناهم بذنوبهم نتبع على قلوبهم لا يسمعون تلك القرآن نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كان يؤمنون بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين وما وجدنا لأكثرهم من أهل ووجدنا أكثرهم فاسقين ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين حقيق على أن لا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل قال إن كنت جئت بآية فأت بها يكون من الصادقين فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونادى يده فإذا هي بيضاء للناظرين قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم وماذا تأمرون قالوا وأرسل في المدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم فجاء سحرة فرعون قالوا إن لنا لعلما كنا نحن الغالبين قال